السكنة في اسبانيا وصلت 10,000 اورو. شهادة السكنة ديرها وانت ما كاينش وانت غايب في اسبانيا حاليا. شهادة السكنة واحد باعها ب10,000 اورو. اللي كيتبع الاخبار تاع اسبانيا راهم غادي يديروا في 5 اشهر فقط، ولكن شكون اللي غيستغلها؟ غادي يستغلوها العرب ديالنا، غادي يستغلوها ولاد بلادنا. يعني كل واحد عنده ولاد بلادو هنا ضروري ما يعرف بانه راه هذه هي الفرصه ديالو باش انه يدخل شويه ديال الاموال. 10,000 اورو وصلت شهاده السكنه في اسبانيا، اللي ما كيعرفش يعرف. هذا بسبب هذا القانون الجديد. قالوا بانهم غادي يسويوا الوضعيه ديال الناس كاملين، الناس كلها تكبت في اسبانيا. اذا نردوا البال راه ممكن يبيعوا لك شهاده السكنه، خطر. اي حاجه ديال التزوير راه ما يعطيوكش الوراق. اسبانيا واعره في التزوير اكثر من فرنسا، اللي ما كيعرفش يعرف.